السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ اتمنى يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال. يومنا النهارده يوم بسيط خالص، اتمنى يعجبكم كده ويكون خفيف على قلوبكم. وما تنسوش في بداية اليوم نصلي على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ونبدأ حبيت مع بعض. النهاردة أشارك معاكم طريقتي في عمل المحشي. والبهارات بتاعة المحشي وطريقة التسوية المظبوطة وكل الحاجات اللي انا اتعلمتها من امي واللي بتخلي المحشي يطلع معايا مظبوط. أول حاجة عملتها إن أنا سبكت الصلصة بالطريقة العادية جدا، حمرت بصل وبعد كده حطيت عليه الطماطم المعصورة. وسبكت بقى الصلصة بالطريقة العادية جدا. بعد ما الصلصة اتسبكت خالص رحت نازلة بالبهارات بتاعتي. البهارات بقى اللي انا استخدمتها موضحها لكم اهي على الشاشة وهسيبها لكم برضو في صندوق الوصف تحت الفيديو. كمية البهارات دي تكفي لعمل كيلو من الرز. تمام، هتقللي الرز هتقللي قصاده البهارات، يعني لو هتعملي نص كيلو رز يبقى مثلا نص معلقة ملح، نص معلقة بهارات محشي وهكذا. تمام. في صينية بقى نزلت بكيلو من الرز مغسول ومتصفي كويس، وعليه الخضرة والصلصة، وبدأت اقلبهم كده على النار بحيث ان انا اعصجهم مع بعض. وبدأت بعد كده اجهز الحلة اللي هرص فيها المحشي. حطيت معلقتين زيت كده في ارضية الحلة وحطيت عليهم بقى بصل وطماطم وجزر. اللي عندك حطيه، ممكن كمان تستخدمي اللي هي العنق بتاعت الكرنب نفسه. فاي حاجة يعني تتحط في ارضية الحلة وخلاص على كده. وكمان كنا سلقنا خلاص ورق الكرنب. فبدأنا نقطعه كده علشان نقعد بقى بالنسبة لسلق نحشيه. الكرنب احنا بنسلقه بطريقة عادية جدا، ان احنا بنغلي مية وفيها شوية كمون، نغطس الورق يا دوبك يدبل. مش بنسيبه بقى 10 دقايق والكلام ده، لا بندبل الورق بس ونروح شايلينه على طول من المية. بس طريقة بسيطة جدا. خلص كده معانا المحشي، حشيناه خلاص وعملنا جنبيه دقية كوسة يعني وفلفل. وبعد كده بقى رحت مجهزة مقطعة يعني شوية خضار علشان اعمل بقى شوربة. انا هعمل المحشي على شوربة فراخ. فكنت عايزة الشوربة يكون طعمها حلو، فاهمين؟ فظبطتها بقى وظبطت لها البهارات وسبت بقى الفراخ تتسلق على نار هاديه. الوقت اللي بتتسلق فيه الفراخ عملت شويه رز كده للناس اللي مش بتحب المحشي، مش عارفه يعني. مش هتصدقوها بس في عندنا فعلا ناس ما بيحبوش محشي. بس وحضرت برضو السلطه. وخلاص كانت كده الفراخ اتسلقت معايا، وبعد ما شلت الفراخ اتاكدت ان الشوربه برضو طعمها كويس، الملح بتاعها مظبوط. ومزوده لها يا دوبك شويه كمون وشويه فلفل اسمر صغيرين علشان ما تغمقش معايا الشوربه. بدأت ان انا اسقي كده الكوسه والفلفل لحد ربع، يعني ربع الحله ميه، بس مش اكتر من كده. بالنسبه بقى للكرنب، بخلي الشوربه تحت اخر سطر، يعني اخر سطر من فوق الشوربه تحتيه بالظبط. وسبت ان هو يسلق يستوي كده. في الاول بتبقى النار عالية لحد ما يغلي، وبعد كده ببدأ اهدي النار واسيبه بقى يستوي على النار هادية. تمام. بعد ما اتاكد ان هو خلاص استوى والرز كان جواه مفلفل، رحت قدحت شويه سمنه بلدي ورحت رشهم كده على الوش وخلاص قفلت عليه. بدأت بقى ان انا احضر الملوخيه بتاعتي. زي ما قلت لكم قبل كده انا بزود الشوربه للملوخيه بالتدريج. فزودتها كده وفكيت الملوخيه وبرده ظبطت الملح بتاعها وبدأت ان انا احمر التوم. بحمر توم وكزبره وعليهم رشه ملح كده صغيره. وخلاص في الوقت ده برضو كنت بحمر جنب الفراخ. يعني اساسا واحنا بنغرف الاكل كنت بعمل الملوخيه، يعني الملوخيه بتطلع كده على الطبليه فايره زي ما بنقول. والفراخ بقى حمرتها كده واديتها اللون الحلو اللي انتوا شايفينه ده. وطلعتها كده في الاخر بعد ما اتحمرت حطيت عليها رشه ملح وفلفل اسمر وخلاص طلعتها. بصوا بقى المحشي في الاخر غرفته، شايفين؟ ولا هو مهري ولا مش مستوي، لا السوا بتاعه مظبوط. وفي نفس الوقت الورق شكله، يعني الكرنب كده شكله لامع وحلو. رشة السمنة اللي بنحطها في الاخر دي برضو بتدي كده لمعان للمحشي نفسه من بره. وكمان بتدي طعم حلو في الاكل نفسه، يعني بتكون طعمها حلو. خلصت كده الاكل والحمد لله رب العالمين. دخلنا بقى عملنا كوبايتين الشاي اللي بيبقوا بعد الاكل الحلوين دول. وبدأت بقى ان انا اغسل الاطباق كده زي ما انتوا شايفين معايا. بصوا هو احنا اصلا يعني عيلة صغيرة ما بنحبش نكتر في الاكل كتير علشان مفيش حاجة تقعد وتترمي. يعني احنا بنعمل الاكل ممكن اصناف كتير، ولكن يعني حاجات قليلة وبسيطة.
وفي نفس الوقت برضه يعني إحنا ما بنحبش أكل إن هو يبات وناكله تاني يوم وكده. لأ، يعني إحنا بنحب ناكل الأكل على طول صابح بصابح، فعشان كده بنعمل كميات قليلة وفي نفس الوقت يعني بنشكِّل في الأصناف، لإن برضه مش كلنا بنحب حاجة واحدة، فاهمينّي؟ بس يعني الحمد لله رب العالمين، خلاص كده خلّصنا يومنا النهارده. أتمنى يكون بس التريكات بتاعتي والحاجات اللي أنا قُلت لكم عليها دي مفيدة بالنسبة لكم، وتجربوا كده المحشي بطريقتي، وهتدعوا لي بجد هيبقى مضبوط معاكم الكميات والمقادير وكل حاجة. التوابل اللي أنا قُلت لكم عليها بتخلّي الطعم خطير، يعني أصلًا في ناس ما بيحبوش يحطوا بهارات في المحشي وكده، بس أنا باحس إن البهارات بتدّي ريحة كده وبتدّي طعم في الأكل حلو، يعني بتبرز الطعم زي ما بنقول. فالبهارات لأ مهمة في المحشي، أنا جرّبت الاتنين بصراحة، فبالبهارات أحلى. ويا ريت بقى تجرّبوا التشكيلة اللي أنا قُلت لكم عليها دي بتاعة البهارات، وتعملوا المحشي التسوية بنفس الخطوات كده، هيطلع معاكم بجد خرافة. تمام. في برضه حاجة أنا نسيت أقولها لكم، إن ممكن في الشوربة اللي بنسقي بيها المحشي نحط صلصة. تمام. بس يعني أنا بصراحة باحسه تقيل أوي أو الصلصة بتبقى كتير، فباستكفي إن أنا باحط شوربة بس. بس أنتم برضه براحتكم، يعني ممكن تحطوا برضه صلصة مع الشوربة، برضه بتدّي لون حلو في الآخر. وممكن بقى للناس اللي هي بتحب الدسم كده وبتحب طعم اللحمة والحاجات دي، لو هتعملوا المحشي على شوربة لحمة، وعايزين بقى تعملوا بطعم الليّة وكده، ممكن مع السمنة اللي تقدحوها يعني للمحشي في الآخر، تحطوا حتة ليّة كده صغيرة، علشان بس لمّا بتكون كتير بتجزع النِّفس. بس كده دي كل الطرق بتاعتي في أعمال المحشي. هي حاجات بسيطة ومتواضعة خالص، وعارفة إن ممكن يكون معظمكم بيعمل أحسن من كده، بس يعني دي حاجات أتمنى أكون قدرت أفيدكم بيها، وأتمنى إن يومنا النهارده يكون خفيف على قلوبكم. ما تنسوش لو عجبكم الفيديو تعملوا لي لايك وتشتركوا في قناتي لو أول مرة بتشوفوني. استنوني في فيديوهات جديدة، ودمتم بألف خير. مع السلامة.